خويا كون بغيت الحرام كون راني كاع من بات في الزنقة، كون راني تا انا بايته في الوطيلات، ولكن لا خاي راني باغا نخدم بوليداتي وباغا نخدم بكتافي. بنتي كتصوني ليا كتقول لي توحشتك يا ماما، او شي نهار كتصوني ليا كنبقى نبكي، ولادي كيقول يا ماما ارسلي لينا، اش غنرسل ليكم، اش غنرسل ليكم وانا مشرده في البلاد. السلام عليكم خوتنا. بانت لي واحد البنت مسكينه كدور وكتطلب في واحد السيد وبغى يتحرش بها بحال هكا، وبقات في انا بان ليا كتقلب على خدمة ولا شي حاجة. راه فينايا غادي نمشيو نحاولوا نهضروا معاها ونشوفوا كيفاش. يلا توكل على الله. السلام عليكم اختي سناء. السلام خويا، كي داير بك؟ لاباس الله يحفظك خويا. كلشي مزيان؟ لاباس الحمد لله. قولي بلا ما تسولني، انا حالتي باينة من الطيارة. oui والله ما نكذب عليك. كتباتي في الزنقة سناء؟ كنبات في الزنقة، غامرت على قبل وليداتي وداك الشيء، وجيت حارقه وما عنديش الاوراق وداك الشيء فهمتي، وما صرت مساعدة من المغاربة خوتي لي فهمتي. انا شفتك قبيلة في التنطرالي تما كنتي قلتي لي كيتلاوطوا اللي بغى يعاونك غير بغى يتحرش باك. كاين استغلال تاع الشفرة تاع الخونه تاع خونوك، سرقوك انت يا اختي؟ سرقوني. شحال دابا وانت كتباتي في الزنقة؟ دابا 6 شهور كتبات في الزنقة. داك النهار بت في فهمتي التلفزيون direct للسبيطار، وغاد بقيت بيتي تصبحت كازه، دوني نيت للسبيطار نيت في الليل، ما صدتش من يعاوني هنايا فهمتي، ما صدتش والو. انا اول مرة كنشوف بنت كتنعس في الزنقة. خويا ما صدتش من يعاوني، لا ولاد بلادي لا والو، كذب عليك كذاب. ولاد بلادي ما كاينش اللي يعاونني فيهم، ما كاينش اللي حرك شي ساكنة. ولاد بلادي ولاد بلادي عرفتي، ولاد بلادي. وانا كنطيب حساب. مزابيه اختي ياك؟ مزابيه من بن حمد، وما كاينش اللي يعاونني. انا كنكبر غير في اليتامى، عندي 3 الوليدات. انت قلتي لي جيتي هنايا غير باش تخدم على وليداتك؟ جيت باش نخدم على وليداتي، عندي 3 الوليدات فهمتي. وجيت باغا انا فهمتي، كنقول انا ولادي يعيشوا بخير، انا يديروا تا هما يجيو لاوروبا، انا سوفري راسي انا، ولكن والو والو. جيت 6 شهور بحالها، جيت المغاربة كتخدمي معاهم كيستغلوك، عما يديوك الفلوس، عما كيعطيوك نص الثمن، ما تخدميش بالثمن عندهم كاع. مغاربة استغلت بزاف من طرف المغاربة تاع الخدمة بزاف، كنمشي نخدم معاهم ما كيخلصوكش الثمن زوين، كيعرفوك حارقه كيحاقروك اصلا من الاخر اخويا. والله نكذبش عليك، انا جيت فهمتي ما عجبانيش العيشة اللي عايشاها، راه كنت في المغرب وما كنتش عايشه العيشة اللي عايشاها دابا انا هنايا في طاليا والو. ما تبكيش اختي سناء، ربي كبير ان شاء الله غادي يكون خير. كنطلب من خوتي وخواتاتي المغربية ما صارتش الخير في ولاد بلادي، كنطلب منهم هما يعاونوني. ولاد بلادي ما صارتش فيهم الخير، حتى واحد ما حرك شي حاجة من جيتي، حتى واحد ما حرك شي حاجة. كيقول هذيك المراة كتجري على اليتامى وعندها وليدات ونعاونها في سبيل الله، والو ما كاينش والو، الا حتى واحد من البلاد. وانت قلتي لي اختي سناء باغا الحلال، قلتي لي كون بغيت الحرام كاع. لا بغيت الحرام كون راني كاع من بات في الزنقة، كون راني تا انا بايته في الوطيلات، ولكن لا خاي راني باغا نخدم بوليداتي وباغا نخدم بكتافي. باغا نبرد الفلوس، ولكن باغا نبردهم بكتافي، ما باغاش نبردهم تاع الحرام. كون بغيت الحرام ما غنعيش في الشارع، ما غنعيش نتسنى الماكلة، ما غنعيش نتسنى الحوايج، نتسنى شحال من حاجة. بنتي كتصوني ليا كتقول لي توحشتك يا ماما، او شي نهار كتصوني ليا كنبقى نبكي، ولادي كيقول يا ماما ارسلي لينا، اش غنرسل ليكم، اش غنرسل ليكم وانا مشرده في البلاد. بنادم راه في الديور وكيعيش دفيان، كيعيش حس بالبرد، ولا هنايا اش كتحس في الزنقة. ما قديتش نرجع، ما قديتش نكذب عليك، ما عنديش الوجه باش نرجع. غامرت وجيت من اسبانيا وجيت لطاليان فهمتي، وما قديتش باش نرجع للبلاد، ما قديتش نرجع عند وليداتي هكاك، ما نكذبش عليك. انت جيتي هنا حرقتي باش تعاوني وليداتك وباش حرقت، قلت انا ولادي قراو، تا انا يلبسوا، تا انا يتقادوا، تا انا شحال من حاجة. باللي جيت صافي وانا في الشارع، ما صدتش من يعاونني والو. انا راه اول مرة كنشوف بنت كتعيش في الشارع، والله ما فهمت شي حاجة، اقسم بالله اختي سناء ثقي بيا. نكذبش عليك اخاي، تمحنت بزاف وما نقدرش نرجع، هي جول ما نقدرش نرجع هكاك والو، ما نقدرش باي طريقه، ما نقدرش نرجع. اللي ما عندوش من مسوفري في الطاليان نصيحة مني والله كاع ما يجي، اللي ما عندوش من مسوفري ومن هاز ومن ابدا ما يجيش، اش يجي غادي يتعذب اخاي. انت عولتي زعما قلتي الناس يعاونوني وراه ما غاديش نبات في الزنقة فهمتي، قلت زعما خوتي الجالية راه ولاد بلادي، والله ما عقل عليا واحد منهم، ولاد بلادي ولاد دواري، والله ما عقل عليا واحد منهم ولا حرك شي ساكن. قال هذيك الدريه مسكينه راه كتكبر غير في اليتامى، نعاونها في سبيل الله، ما كاينش. ما نعرف في ميلانو هنايا الدراري ولاد مزاب زعما راه ما كاينش اخاي. جيت بقيت مليوحه شحال، نكذبش عليك ما ننكرش الخير تاع واحد الدريه كتقول لي جي بعض الساعات كنمشي فهمتي، شي مرة في شهرين ولا 3 شهور كنمشي ندوش عاد نبدل هي ولا راجل الله يعمرها دار سميتها نعيم، هذيك ما نكرش خيرها. ولكن الشيء الاخر تقول واحد عاوني، عرفتي بحال يهودية وطحت وسط منهم، وانا غير خاتم وبنت بلادم. بقى فيك الحال اختي سناء؟ بقى فيا الحال والو فهمتي. انا ما يديروش على وجهي انا خاي، يديروا على وجه هذوك اليتامى، ما عندهم هما لاجر، ما عنديش انا لا مع فهمتي. وجهي انا واخا يكون ما يجيبش، ولكن وجه الوليدات يكون فهمتي خيار مني انا. هادشي اللي كنقول لك اخاي. انت قلتي لي انا والو بغيت نعس في الزنقة، ولكن على وليداتي تيسهل الله. oui على وليداتي داكشي اللي كاين، نعس في الزنقة ندير ما نقدرش نرجع نكذب عليك، ولكن نهار يسهل الله راه داكشي اللي كاين. هذا هو اللي نقول. كنطلب من خوتي وخواتاتي المغربيات هنا في ميلانو اللي يعرف شي خدمة ولا شي حاجة زوينة الله يسهل ليه، الله يعطيهم تما داكشي اللي باغي. راه لا سكنه لا خدمة والو، غير في الشارع اخوتي خواتاتي. إلا ما كانش في الجمعيات راه ما كناكلش، راه ما كاينش اللي كيعقل عليك. كتمشي نطرالي كتاكلي غير من هذوك اللي كيعطيوكم على كيجيو هذوك هما اللي كيعطيونا. الدراري هنا في التشنطرال عارفينهم كي دايرين، اللي ما كانتش كارزه راسها راه دغيا طيح في البلية، طيح في شحال من حاجة. وحدك تما قلتي لي انا وسط الدراري قبيلة، واش غندير خايره انا؟ هي حكمت عليا الظروف، ما عنديش ما ندير، حكمت عليا الظروف، ما نقدرش نرجع لبلادي. خوت كيف ما سمعتوا اخت سناء كتبات في الزنقة. انا اول مرة كتبان ليا بنت كتبات في الزنقة، هادشي اللي عاودات ضرني بزاف. هادشي اللي بغيت نقوله انا راه قالته لكم. هي اللي كيعرف شي خدمة ولا شي مغربية حره بنت البلاد اللي حنينه تبغيها تعاونها في الدار، تجلس معاها، ولا شي وحده عارفه شي خدمة لهاد السيدة هادي، لحقاش دابا كتبات في الزنقة. انا ولد كنعيش مع صاحبي، ما غاديش نقدر نديها للدار بحال دابا مسكينه باش نشد لها حتى لوطيل ما عندهاش الوراق. بحال دابا مسكينه من اليوم ما غادي تبات في الزنقة. تخيلوا نتوما بنت البلاد مغربية وسبحان الله حنينه، شفتوها مسكينه حنينه بنت البلاد، فهمتي كيفاه؟ باش غتبات في الزنقة دابا. انت راه غادي تكون دابا ولا انت غادي تكوني ناعسه في الليطو والسخونيه وكليتي وتعشيتي والضوء عندك وكل شيء ودافي، ولكن سناء راه غادي تبقى بالليل مسكينه كدور غير في التشنطرالي والله باللي كي اخاي اسمح لي قاطعتك، باللي ما كندير بعساس كي كرز عليا البرد وداكشي، كنركب في الطوبيس كنبقى ندور الليل كامل، ولكن كيجي بعض الساعات بعض البعضين كيجي وحده كيطيروا لك التليفون، عندك التليفون راس مالك، ولكن كيجيو يطيروا لك، ما كتحسيش بهذاك النعاس اللي كتنعسي في الطوبيس. فهمتوا خوتي شنو قالت؟ باش الناس كاينين بزاف ديال la ligne ات كيبقاو 24 على 24 24 ساعة، بحال 90 90 91 كتركب فيهم مسكينه باش يبقى يدور، باش تبقى. تبقى بالسخونيه وتبقى بتقول راه شوية ال sécurité وما يتعدى عليا شي واحد. ولكن حتى في البولمان ما قالوهاش، لحقاش قالت لي داولك شنو داولك اختي داو سناء؟ ليا التليفون من تما كاينه، التليفون وال passeport. عاد داو ليها التليفون وداو ليها ال passeport. عاد ردوا لي واحد المغربي ال passeport والتليفون مشى. ردوا ليها ال passeport والتليفون مشى، وغير ولاد البلاد يمكن سرقوا شاف passeport مغربية ورجعوا ليها. اش نقول لكم الخوت، انا هادشي ضرني بزاف، خصوصا اول مرة كنشوف بنت البلاد كتنعس في الزنقة، وانا متاكد بانه كاين واحد ولد الناس ولا بنت الناس اللي ما غاديش يخلي سناء تبقى تبات في الزنقة باذن الله. سناء قالت لي انا ما محتاجاش فلوس، ما محتاجاش الماكلة، قالت لي انا محتاجه بغيت نخدم، بغيت نستقر، بغيت نجري على وليداتي. من قبيلو عند النفس قلت لها واش بغيتي شي حاجة، بغيتي الفلوس، بغيتي نعطيك شي حاجة؟ قالت لي لا، بغيت نستقر، ما عجبنيش النعاس في الزنقة. الخوت واحد الحاجة، حنا الولاد كنعرفوا بعضياتنا وحتى البنات، كون كانت هاد السيدة باغا الحرام اقسم بالله ما تبات يوم في الزنقة، كون كانت باغا الحرام ما غتباتش يوم في الزنقة. كلها حتى هي كيف ما قالت لي قبيلة كنا نيرا في l'hôtel ولا كاريه مع البنات وراكم عارفين نتوما. ولكن هاد السيدة هادي باغا الحلال، باغا الحلال. قالت الناس في الزنقة ولا البارد والشتاء ونتمحن ونتكرفس، ولكن ربي غادي يفاجئ عليا.